السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سنتحدث اليوم عن المباراة التي تم الإعلان عنها، وهي مباراة المنتدبين القضائيين من الدرجة الثالثة السلم 10. بالنسبة للتخصصات أو التخصص المطلوب في هذه المباراة هو كل من تخصص العلوم القانونية والشريعة، وتخصص العلوم الاقتصادية أو التدبيرية. هذه المباراة سيتم إجراؤها يومي الأحد 22 يناير 2023. بالنسبة ليوم الأحد 8 يناير، هذا فيما يخص تخصص العلوم القانونية والشريعة. أما يوم الأحد 22 يناير هذا فيما يخص تخصص العلوم الاقتصادية أو التدبيرية. عدد المناصب، فهناك 240 منصب بالنسبة لتخصص العلوم القانونية والشريعة. أما فيما يخص تخصص العلوم الاقتصادية أو التدبيرية فهناك 40 منصب. بالنسبة للشهادة أو الدبلوم المطلوب، فهو الإجازة في الدراسات الأساسية أو الإجازة المهنية. أما فيما يخص التسجيل فهو مفتوح حاليا إلى غاية 10 نوفمبر على الساعة 4:30 بعد الزوال كآخر أجل للتسجيل. بالإضافة أنه يتعين على كل مترشح أن يودع إلكترونيا ملف الترشيح المكون من الوثائق المطلوبة، المتمثلة في كل من نسخة من البطاقة الوطنية للتعريف، كذلك نسخة مشهود بمطابقتها لأصل الشهادة أو الدبلوم في التخصص المطلوب. هذا فيما يخص الأشخاص الذين لا يحملون صفة مقاوم أو مكفول الأمة، أو الأشخاص في وضعية إعاقة، أو الموظفين النظاميين أو المتعاقدين. فأي شخص يعني من أي شخص من الأشخاص المترشحين يحملون هذه الصفة، يجب كذلك أن يكون هذا الملف مكون من الشهادة مسلمة من الجهات المختصة التي تثبت هذه الصفة. هذه المباراة تشمل على اختبار كتابي واختبار شفوي. الاختبار الكتابي يكون عبارة على سؤال أو أسئلة عامة أو أسئلة ذات الاختيارات المتعددة QCM، كيكون يعني حول قضايا أو مواضيع مختلفة ذات صلة بمرفق العدالة. مدة ديال الاختبار الكتابي هو ساعة ونصف، ومعامله هو 5. بالنسبة لمراكز إجراء الاختبار الكتابي، فكما هو مذكور في الإعلان الخاص بالمباراة، هناك يعني مذكور مجموعة من المراكز، لكن يمكن اختيار يعني مركز ليس بالضروري أن يكون في نفس المكان الذي يعني في نفس المدينة التي تعيش فيها. يمكن اختيار مركز يعني غير المركز في المكان الذي تعيش فيه، يعني يبقى يعني على حسب اختيارك. أما بالنسبة للاختبار الشفوي، اختبار شفوي تكون مدته ما بين 15 إلى 30 دقيقة. المعامل ديالو هو 3. ويعني هذا الاختبار كيكون عبارة يعني أن اللجنة تناقش، يعني لجنة الامتحان تناقش مع المترشح مواضيع وقضايا مختلفة ذات صلة بمهام هيئة كتابة الضبط إلى غير ذلك. بالنسبة للمواد أو التي يجب ضبطها لاجتياز هذه المباراة، فهناك كل من قانون المسطرة المدنية، بالإضافة إلى قانون المسطرة الجنائية، كذلك هناك التنظيم القضائي، مدونة الأسرة، والقانون الجنائي، بالإضافة إلى قانون الالتزامات والعقود، والثقافة العامة. وأخيرا أتمنى التوفيق للجميع، والسلام عليكم.